السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة كويزين دو خديجة. مرحبا بالجميع. اليوم ان شاء الله غنحضر معكم الطريقة ديالي في تحضير السلو المغربي بكل اسراره، كيجي اكثر من رائع. كنصحكم باش تجربوه. بقاو معايا باش نعطيكم المقادير ومن بعد ندوزو للطريقة. في المقادير عندنا 1 كيلو ونص ديال الزلجلان، حمرته في الفران، درتو في الفران كيتحمر عافيه مهيله وبقى تتحمر على خاطرو كيجي محمر. عندنا 4 ديال النافع، كلشي غادي نطحنو دابا حتى هو حمر، صهرته في المقله. عندي إيلان حتى هو غادي نديرو، عندي واحد 200 غرام ديال إيلان. عندي حبه حلاوه حتى هي 125 غرام ديال حبه حلاوه. عندي القرفه، عندي المسكه الحره غادي ندقها، وعندي البوزه حتى هي غادي ندقها كلشي حداكم. وعندي كيلو ونص تاع اللوز، عندي كيلو ونص تاع الجلجلان، وعندي كيلو ونص تاع اللوز. كيلو حمرته في الفران على عافيه مهيله باش كيجينا محمر، يبان لكم دغيا كيطرطق كيجي الوسط ديالو حمر. ونص كيلو سلقته وقليته في الزيت كيجي حتى هو رائع. عندنا نص كيلو ديال الكاوكاو، انا درت غير نص كيلو، بغيتو ديروا كيلو ديروا. كيلو ونص تاع الجلجلان، ها هو هنايا كيلو وربع، وهنا ربع. وعندنا الدقيق حمرته حتى هو، ندي 2 كيلو ديال الدقيق حمرته غير في الدار على عافيه مهيله في الكوكوط، كتبقاي تحركي حتى يتحمر. وعندي العسل نوعيه جيده، وعندي الزيت البلديه، وعندي الزبده. صافي هادشي اللي عندنا. دابا غادي ندوزو نطحنو هادشي كامل. غنطحن اللوز، غنطحن الزنجلان، غنطحن هاد اللوز، غادي كلشي غادي تقريبا ما غاديش نطحنو بزاف، غادي غير نهرمشو. وغنطحن هادو نغربلهم ونرجع معاكم. غادي نبدا نطحن دابا، غنبدا نطحن الجلجلان. منخليهش مطحون بزاف، شي كنطحنو مزيان، شي كنخليه مهرمش. كنخليوه هكايا كيجي مقرمش في السلو، كتبقاي تنضغي داك اللذه ديال الزلجلان مهرمش، واللوز هو كندير ليه النص هو كنهرمشو. الجلجلان ها هو طحنته، شفتوه ما مطحونش مزيان، كنخليه شويه مهرمش. دابا غنبدا نطحن في اللوز. شتي كي كيجي حتى هو مهرمش هو ومطحون في نفس الوقت. كتبقى ديك التغزيزه ديال اللوز كتبقى في السلو. غنكمل حتى هو على نفس الطريقه، وندوزو الكاوكاو وانتوما معايا. هانتو البنات، الا بغيتو غير نهرمش كيجي بحال هكا. شتي اللي كتبان لك اللوزه ولات حمراء، عرفوها محمر وكيجي مقرمش. هانتو في هاد الاولى نوريها لكم، هادي الاولى كيجي هانتو بغيتو غير مهرمش. شتي الثانيه، هاد الثانيه شتو مهرمش كتر. وغادي نزيدو تشوفوا عاوتاني الا بغيتوهم شويه. شتو هو كيجي معلق، هادي زوينه. بغيتوه مهرمش، بغيتوه معلق، بغيتوه شويه مهرمش شويه. دابا غادي ندوزو نطحنو اللوز اللي قلينا وحمرنا في الزيت. درنا كيلو غير محمر في الفران، ودرنا نص كيلو محمر مقلي مسلوق ومقلي. هو معلقناه، نزيدو مازال شويه كيطلق داك الزيت ديالو. صافي ها هو معلق.
دابا طحنا اللوز هو كيلو ونص. دابا غادي ندوزو الكاوكاو تا هو نطحنوه. الكاوكاو غير حمرناه في الفران. الا بغيتو تقليوه في الزيت تصهدوه شويه في الفران، غير شويه تيتصهد، وتقليوه في الزيت، تحيدوا ليه القشره وتقليوه في الزيت وطحنوه حتى هو بحال اللوز. شتي كي كيجي حتى هو بحال اللوز. صافي نكمل الطحين. النافع حتى هو راه كنطحن فيه، دايره 2 ماكينات، كنطحن في النافع وغنطحن بهم بس حلاوه وإلان، وانا معكم. ها هو اللوز طحناه، ها هو الزنجلان مطحون، ها هو الكاوكاو مطحون، القرفه اللي عندنا، حبه حلاوه طحناها وغربلناها، النافع حتى هو طحناه وغربلناه، المسكه حتى هي طحناها ودكيناها شويه مع شويه ديال سنيده، الكوزه حتى هي واحد 2 كوزات درت، إلا حتى هو طحنته وغربلته. كلشي عندنا مطحون، الدقيق ها هو كلشي عندنا واجد. دابا غادي نبداو نخلطو. عندنا الزبده نوازيط ذوبناها، حيدنا منها ديك الحليب ديالها وبقينا ناقصين البوطه حتى ولات على هذا الشكل. والزيت اللي قلينا فيه اللوز حتى هو ها هو عندنا، والعسل. هادشي اللي عندنا في المقادير كامله. دابا غادي نبداو نجمعو كلشي ونخلطو. دابا خدنا واحد القصريه غادي نديرو فيها الدقيق بسم الله، كلشي غربلناه. انا ما كنخلطش سلو كلشي في دقه واحده، كنخلط داكشي اللي غادي نستعمل ناكل صافي. كيبقى عندي سلو زوين، واخا يبقى حتى شهر ما كيخسر ما والو. غادي نديرو كاع العناصر كلها. غادي نجيب شي بانيو كبير، تسمى لي شي قطن القصريه، نخلطو مزيان بايدينا. نديرو كاع العناصر كلها، نديرو النافع، نديرو حبه حلاوه، نديرو إلان، نديرو القرفه، هاد 2 معالق كبار ديال القرفه، عندنا الكوزه، عندنا المسكه حره. صافي غادي نخلطو مزيان هادشي تيتجانس كامل وبين يدينا. انا قسمتو على 2 باش كندخل مزيان هذوك العناصر كامله تدخل في المقادير كلها، تدخل في بعضياتها. داكشي علاش كنهز من هنا وكنخلط حتى كنخلط كلشي باش نوريكم الشكل النهائي. غندير شويه ديال السكر كلاصي، ما نخلطش انا كلشي البنات، كنخلط غير شويه. الزبده، الزيت اللي قلينا فيه، ونديرو العسل. غادي نخلط مزيان، ونزيد الزيت العود. ها هو السلو ديالنا كيجي زوين وبنين ومعلق، وفيه ديك التقرميشه ديال اللوز والجلجلان اللي خليتهم مطحونينش بزاف، غير هرمشهم كتجي فيهم ديك القرمشه زوينه. وجربوه والله العظيم لا جا بنين ولا عجبكم. واللي اول مره كيشترك في القناه كنقول ليه مرحبا والف الف الف مرحبا، وما تنسونيش من جيم وما تنسونيش من البارطاج، وشكرا لكم بزاف ومبروك عواشركم، والى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.